لومون درون دفديوا منجس إثيوبيا مقصلتا نايتي نايراي عزبون ناين دبابونان المحجي نتقراي زتنكف يلن مسبلكو ابتحنت وسطا نايدرون اول سعيد تقراي تتنكف انت بلدوي نبركان ناي تقراي قالسس مرحيو زمني كاسو كوينو مالت حوحات دبرتين مغباي غزع مزعو تحت للوسو الى كوراكور كوينو مسيوم مالت نحنا كم إسياس بأول بنشتغل عن ملسا يكون لما أنت أوباسانجو على بلانيت هوتيل ترايو لومون درون دفديوا منجس إثيوبيا مقصلتا نايتي نايراي عزبون ناين دبابونان نلومي 10 تور 10 عامة مرت زوج حليتي شوعات فرقان أب أصبي دبداب أكايدالو زرزر اتي متقعتي جن اي تفلتن منجس تግራይ ውን እስካብ ዛጌድ እተን ቁምቡለታት ዘውርዶ ኺሳራ ብሒማ ይበለን المحجي نتقراي زتنكف يلن مسبلكو ابتحنت وسطا نايدرون اول سعيد تقراي تتنكف انت بلدوي نبركان ابيد على حجي ايرترا زبلو زنمرو لو مقلبت إلهم امناي تقراي قداي بدحريت ايرترا لا خبلو يسمع له ايرترا كبيد امصت حجي صمدو ودامن ياسرحت منبارو نمهيمان بوليتيكا لومي يبرحال لومي خون سقطا زعقال منجست ايرتراغن نلبام بروي مامي اشل بشاشا لبن تليو نزحج زبلا انا تصيرو يسمعيا لومي ابروساتي كينات يلن تبل اي صحفكم زلخو نمنتاي ندات انقلاي كيدكم افتحوو مدبين مززام نملا قرنا افريقيا دلو حزبي نملا اب اثيوبيا دلو دلاي سلام زخونه حزبن بفلاي دما نوصع حزب تግራይን بقطታ زخيد ملختي انه از ملختزي نايلوم زي كونه ناي 16 شلكاتي 1983 كاب حزباو ግንባር تلاكي نلبام انفتولي شمغلنا بزعاز لو كنت نغراكم تملكتي لما أنت أوباسانجو على بلانيت هوتيل ترايو سووا فوتوغراف سيدمنا فوتوغراف سيدمنا أوباسانجو أو بلانيت هوتيل نير لما عندي تمانا بريزيدنت صفات بيسالين دويلنا بفلا دعوة إلا منهم كوميونيكيشن تقول بيني ما تسوي كموكري لي ما تسوي كوميونيكيشن كوميز أكل لوق تواهيلو ني أفريقيا عبرت ني أمسرق أفريقيا ملختني أي أوباسانجو كوميونيكيشن قال ستتي المقالة ما تسوي بلانيت هوتيل عارفه نقرأنا أمتي تمارجن من ميت نغرانان يمصن فوت دعوايونان كوميونيكيت تغوران انت مصصغامي ولن صغامي ምክንያቱም በዲፕሎማሲ አይተምጸነ ይባል ይምጻ ግን ሶፋር ግን አይተነገረና ይለምና ንሽምግልና ይመጽ نبر زينا نبر بريزيدنت حبرت افريكا اوليسجن اباسانجو تمال 18 حسن ناب تግራይ بحوقاتي خمت نبره بيرو غدات كوميونيكيشن تግራይ حزب وزص حواريتا يملاخت مچم تمال 18 حسن اباسانجو ناب تግራይ اتيو زبل زينا اي نبرن لو 19 نحاس ግን بيرو غدات كوميونيكيشن تግራይ حزب وزص حواريتا كم زملاخته تمال 18 حسن اباسانجو ناب تግራይ اتيو كم زنبرن كالي بروجرام حزم كم زنورو ناي تግራይ مرحت انتوخنا ግን اتي بروجرام سريزم ن اباسانجو خم زنغاغر ون مس منجست فيدرال سمنع خكا تخونو حامشت قرمو خنات منجست فيدرال كيف تصملهم كم زلومن حزوه زوز حاريتا ملخت خفتم حامشت قرمو خنات مالتي قم زوزي يقمطلكم زلخو خفتم حامشت التوسن خنغركم قطر حدا حوحات ناو نور مملاس تودو مالتي قال اي لالاونت تግራይ ناو وانو مملاس سالساي ون تفناقلتي بوح زخونه منجدي نابوتهم مملاسن كلته توسخت نغراتن زلوم يوم مالتي مچم زي غدايجي تمالي اباسانجو ناب تግራይ اتي زبل زينا ايتنافسن نير لو ما انت ግን بعلو بيرو غداي كوميونيكيشن تግራይ كومتو تري ولكم حزوا وصي نيو زو غداي تحاريت عليكم ناي تግራይ قالسس مرحيو زمني كاسو كوينو مالت حوحات دبرتين مغباي غزع مزعو تحت للوسو الى كوراكور كوينو مسيوم مالت مغنياتهم توم تطامركايوم طرح لي خونس توم لعلي خاللو نع خال ازو خال مرحو حيلتا توم زمني كاسو تعرخ لخما زمني كاسي مالت نايت معراب تግራይ وريرو حيزو بلاس معراب تግራይ بفصم كل قوي نخلي نعونا نواغا رستنا ايو نسو سراغصلنا بلاي مخالونينا مس ابي احمد تباعسنا الو مس الاوجه حيديخا تطامر لخا تمحزلا غيريريخا زمني كاسي المرحو طمرتس خيدو معراب تግራይ كملس كلو تراينكو خيدو رايانا تخغون لك خلو خيدو ناي تግራይ رح خبر كلو تايو علامو فحزي unfortunately خالاي نطوي ناي تግራይ قالسس مرحيو زمني كاسو خوينو معناته
بقى حزنا حدا جنبار نديم مصيوم نا حدا تمرت نديم مصيوم نا حدا روان ديم كفصل مكرلو تتأميرهم سزابلا علماني مرحلة زماني كاسي خاو ماني مرحلة نايونا حلاف كاو يا بالعليم كعش عويالو حوحات دبرتين مقبا يقزع مزعو تحت للوسو إلى مخوراخور قوينهم مصيوم مالت سو أوزي إيكويجن زي أوزي باكيج زي وشتقون كاس نتقرأي لتاكم ناقر خبرية نايتقرأي رحاها خبرية نايتقرأي قزاعت كملسية نايتقرأي تفنى غلط خملسية كتب لنا أيتملسي مغنياتهم توم تتأمركا يوم ترح لي خونس توم لعلي خال اللو نع خال إزوز خال مرحخة حيلتات ناي تقرأي روحاتات كخبر ليدريو يوم تقرأي بقصالنتن بقامنتن عودة وقع خوينا كتكتسل بفرزون خوينا كتكتسل لدريو مسن زماني كاسي مس إساياس مس شعبية مس أقوقما مس قلم مستم كلهم برات العلم توهيلم لحسة وحيلتات تتأمير كاس تمحازي خاص تتأمير كاس فواقي خاتم تقولوا تنيت يود حرق تواقي خا تتخوستا نتقراي فيو لنقر تم تقرأوا حنيري نتقراي تقام تتقرف فيها صوتهم حيلتات اليوم تعيد ليتهم مستنات كادليت السنة دي لول نقر كل عني وقدم ببزح زينا العناز سو نتما أخلاي منجس كو دقدق الحيل بمولو مسو حاورنا تتأمير رخم كتلنا تلكال خما طوح نقو ندحر تساقع الكاك كاردي سوا تحكاسي أفتبرر تساوا تملس كان أنه على خط تخص مخان كا أرقد فيه نحنا كم إسياس بأول بنشتغل عن ملسا يكون سبيك بأني انت لك شو بتقرب تاريخ أقربي خاتم زي مريت بحر قلم مقدفه زخون سب متيسي زغال عوديت بلو ذلك أكو ودي انت لك أنا ندي عبي أنا ندي خدينيو أنا ندي أمهيرو يتبرني أنا دي أنا نقبري خاتم شبتي زعوة تنبر زنبالي يكون سمعتها يكون زعوة نخا سمعتها وين يكون سلازي عسب الله كتقول لي أتكتسل بوعلات مجزاتي يخون بتي إثيوبيا بعلى زأمانة اللوجزية الفرندم أبي إرتراز الله عسب جن إنترناشنال مايات دي إنترناشنال ودب دي هو أنت خويني بزغل غير كرزة بتحزل له سلامتها من بتكاس لزجبر عدا كان تزجبره كل متزارب بخص عدا كان تزجبره نيرون كوخم في المدربة دايم هلا تكاس لزجبره جن لك مزارب بكون بعد ما ياخذوا 4 ساعات كحلفوا لي قبال نشتي 30 عامت 20 عامت كزاربن تدخل نيرودي ايكونا سلازي عند غزاز ملكاز ده ننتاي يجي عسب زبها زلو تيلكا من اسي دلاي مشارف تخيغ ملافن تخيغ نتارج مچنج امودا تخير صح اب دياسبورا خوينوم راعدي لو كلو سمبادي لو شم الالاون بشم تاريخ بشم ودب راعدي يسددلو ناي تاريخ اغاطام خوين عدل ايغو ابز حالف 5-6 عامت كاب ناي فرح بروباغندا نص ازكونه من اسي تفطين بديو تعدل زي قبر وازي ምናልባት ብሽም ባድመ ውድባት አፍሪሶም ኮን ወይና ውድባት ጸጋታ ተጠቂመም ኮን ወይና ውድባት ፖሊሲ ንግዚ አወንዚፎም ኮን ይሁን ብሽም ሀገራውን ህጅግና አይካል ስለዚህ ከፕሮፓጋንዳ ከብራዕዲ ከፍርሕ ነፃ ዝኾነ መንእሰይ ስለተፈጥረ እዚ አጀንዳ ይኾን ድሮ ሞይቱ ማይ ሴት አፖም ማንሱ ንሶም ገዛእቲ ካልእ ተገዛእ ትግራይ ሳዕራ ሓመዳ ሰባ ቆጽላ ኩሉ ናቶም እንትደሊ ፍሕርዎ ብኬሚካል ይሓጽብዎ እንትደሊ ሕዛእቲ ከመንጢሎም ድላይ ይገብሩ እንትደሊ ውላድ ከመንጢሎም ድላይ ይገብሩ እንትደሊ ንስኻውንሲ ናገዛ ርእስኻ ይኮንካን ናቶም ኢኻ ናብ ዝደለይዎ ዘውፍሩኻ ናቶም ንብረት ኢኻ ኣውዚ ኖይልካ ክትቃወም ክትሓስብ ከለኻ كتفتن كلها كاب زسمعهم ناي مدنص او ناي مغرام سمعت زغسين تاي نو خوين من كوينو تاي كفي وتاوايو زي كاب زبكس زمصوم قيعتات قلدتات ايوم توم تاش باورو ግን መላኽ እዩ ክፈቅደልካ ይتصبوين ትክክል ኢኻ ክብለካ ይتصبوين ከምና ገበረ ይፍ ነበር ዘደሊ ሕግውን ኮውጽዮም ኮናይ አራዊት ሕግ ኮውጽዮም ብጭቅ ዝዝበለ ፌስቡክ صحافه ኮይ ጨዊ አስሮሎ እዚ ንምንታይ ኢሎም ክብሉ ባህሪኦም ተፈጥሮኦም
ጉዳይ ግን ደጀን ሓወይ ማለትስ ቶም ስርዓት ልመርሑ ሰባት ካብኡ ዝጥቀሙ ሰባት ቶም ሰበ ስልጣን ገለ ኣይገርመኒኹም ትትብለለኹ ግን እዙይ ኣጀንዳ ገይሩ እዙይ ቶፒክ ገይሩ ሒዙ ልመፅእ ልከራኸረካ እንታይ ኢኹም ትብለለኹም ፍትሒ ብሕታት ካሊእ ባህሊ ካሊእ ኢሉ ልገጥመካ ሰብ እኒአ ልሂቅ እየ ተማሂረ እየ ናይ ትግራይ ተሓለቕ እየ ግዛዕ ልብለካ እሞ ንሱ ኢሉ ዝንፅወኒ ማለት ብዛዕባ እንታይ ከም ተወግዕ ኣለካ እውን ክትረዳእ ይከብደካ ምስ ገሊኦም ክብለካ ኢለ ልክዕ ካዚ ሰብ ረብሓን ድዮም እቶም መብዛሕትኦም ኣብኡ ስትሮንግሊ ዝቃወሙ ዘለዉ ዝከራኸሩ ዘለዉ ብዓይኒ ባህሊ ብዓይኒ ገለ ብዓይኒ በዓል ክብሪ ኢሎም ጀስቲፋይ ክገብሩ ዝፍትኑ ዘለዉ ኣካላት ናይቱ ፀቢብ ጉጅለ ረብሓ ሰብ ረብሓ እዮም ተሳተፍቲ እዮም ልክዕ ከምዚ ናይ ስሌቨሪ ባህልሲ ኣብቲ ናይ ደገ ዝነበረ ቶም ባሮትስ ሓለቓ ትገብረሎም ካብቲ ባርያ ካብ ባዕሎም መውፂእኻ እዩ ሓደ ጉልብት ዝበለን ነቲ ማስተር ተኣማንነቱ ዘረጋገፀን ባርያ ኢኻ እዞም ሃውስ ኒጋ ዝብልዎም ዓይነት ሰባት ማለት እዩ ኩሎም ባሮት እዮም ኩሎም ተበደልቲ እዮም ኩሎም ማስተር ኣለዎም ግን ካብ ባዕሎም ሓደ እሙን መገልገሊ መዚዝካ ሓላው ትገብር እሞ ልዕሊ እቲ ማስተር ቱ ሓዎም ብቱ ማስተር ዝተጎተተ ዝተመዘዘ ማስተር እዩ ዝኸፍአ ጨቋን ዝኾኖም ነቶም ኣሕዋቱ ማለት እዩ ስለዞም ከምዚ ዓይነት ሓለውቲ ዝምዘዙ ካፍቱ ዝንጥብጠብ መዓር ዝፅበዩ እዮም እቲ በዓል መዓር ካሊእ እዩ ኣብ ኢዱ ዝዘገነ መዓር ግን ዝንጥብጠብ መዓር ክልሕሱ ዝፅበዩ እሱ